السلام عليكم. اليوم بدي أعلمكم على طريقة سهلة ومضمونة لقلب البيض المقلي باحتراف. كلكم شفتوا حلقة عجة هيفا والكارثة اللي صارت خلال التصوير، أنا عم بقلب العجة بالمقلاية. هالشي دفعني لابتكار طريقة مذهلة لقلب البيض بأمان بدون ما تتغير معالمه. عندي 3 بيضات مقليين جيدا من الأسفل، لكن سطحهم بعده رطب وبدي أقليه وما في عندي مهرب أبدا، لازم أقلبهم رأسا على عقب حتى ينقلوا. بجيب الصحن اللي بدي أقدم فيه، بخلي البيض ينزلق من المقلاية إلى الصحن من الناحية اللي انقلى منها بهالشكل هيدا. برجع بقلب المقلاية فوق الصحن، والصحن فوق المقلاية بهالشكل هيدا. هيك بكون قلبت البيض بكل بساطة بدون أي إشكال. بتمنى تتبعوا هالطريقة من الآن، وما في جل إضافي. الصحن اللي قلبت فيه هو نفسه اللي حأكل منه بعد قليل بيض. بتمنى هالحلقة تكون عجبتكم. إذا حابين تشاهدوا المزيد اضغطوا على الرابط أسفل هالشريط أو فتشوا في اليوتيوب تحت إيهاب بلانيت كلمة وحدة، وما تنسوا تعملوا لي subscribe. إلى اللقاء.